سلام الطلبة، نتمنى تكونوا بخير مزيانين وكل أحوالكم مزيانة والبريباراسيون ديالكم سامارش. ونتمنى لكم التوفيق إن شاء الله بالنسبة للإكزام غدا إن شاء الله. يعني نتمنى إن شاء الله بعدا تخدموا مزيان البارتي ديال الأناليز فيكتوريال اللي خدمناها في الشين ديالنا. دونك كنت باغي انني نخدم يعني لي زوتر شابيتر، مي يعني لي زوتر شابيتر ما كاينش لك الوقت الكافي. ان شاء الله لي سيميتر الجايه هي اللي غادي نستمروا فيها ان شاء الله، نديرو موديلات من اقتراحاتكم. على الاغلب ان شاء الله يكون الكوانتيك وموديلات واحده اخرين. المهم بالنسبه للاناليز فيكتوريال باقي لنا واحد الفورميل، درنا فورميل دوغري ريمان، درنا فيها دو زيكزامبل ولا 3. كيف قلت لكم الاستاذ كيعتمد على فورميل دوغري ريمان بزاف، اولا تيوريم اللي كتسمى تيوريم دوغري ريمان. و تيوريم ديال اوستروغراسكي كنت باغي نزيد فيها ان اوتر اكزومبل، مي ما الا درنا ان اوتر اكزومبل ماش نديرو تيوريم دو ستوك. يعني من الاحسن نديرو تيوريم دو ستوك باش ان شاء الله نقدروا نخدموا باش ان شاء الله نخدموا التيوريم الاخر، يعني ماشي نبقاو غير في ديال الديفيرجونس. دونك اللي ما شافش لي فيديو اللي قبل يشوف، راه درنا ديجا فورمول دو غرير ريمان. السيونس الاولى والثانيه كانت في غرير ريمان، حتى الثالثه كانت في غرير ريمان. السيونس الاولى والثانيه والثالثه غرير ريمان. الرابعه كانت في لانتيغرال دوبل اي لانتيغرال دو سيرفاس، اللي هو انتيغرال. عرفنا كيفاش نحسبوا البارامتريزاسيون دو سيرفاس. السيونس الخامسه كانت في تيوريم ديال ديفيرجونس، اولا اللي كنسميوها تيوريم دو ستوغراتسكي. دابا اللي بقات لنا تيوريم دو ستوكس، ولا كنسميوها فورمule de rotationnel. Donc هنا نكتب analyse chapitre 1 analyse vectorielle. دونك واش عندنا؟ بقات لنا قلنا غادي نبداو ب دونك اللي نقدر نسميها 3، اللي هي تيوريم دو ستوك. تيوريم دو ستوكس، فورمule de او لا فورمule de روتاسيونيل. قبل ما نبداو فورميل ونابليكيوها، ما تنساش تضغط على واحد الابوني اللي جا جديد لاشين، طيب يشارك في القناه. اللي مازال ما مشارك يشارك، وما تنساش تضغط واحد لايك وتفعل زر الجرس باش ان شاء الله يوصلك كل جديد. دونك تيوريم دو روتاسيونيل. وشنو هي تيوريم دو روتاسيونيل او لا ديال ستوك؟ دونك هو الاغلبيه كيطلب مني في المعطيات، كيقول لي كتب لي énoncer la théorème de stock. énoncer théorème de stocks. دونك وشنا هي العلاقه؟ قبل ما نكتب العلاقه خص يكون عندي سوا واحد السيرفاس. هي باش نعرفوا تيوريم دو ستوك، هي واحد العلاقه بين لانتيغرال دوبل و لانتيغرال سامبل. appartient R3 une surface orientable. واحد السيرفاس يكون orientable de bord gamma et un champ et V ولا F ديرو V et V un champ vectoriel. un champ, c'est la même chose, notation V ou la F c'est la même chose, un champ vectoriel. Donc deux points V, donc la surface qui est R3 de classe, seconde de classe, le champ seconde de classe C1. et قبل واحد لا dérivée مرة. donc la somme R3. دونك هذه بالنسبه لينونسي. ونكتب له الوغ لا فورميل واش عندي، واش هي لانتيغرال دوبل، يعني كتكون اونتر لانتيغرال دوبل اي لانتيغرال سامبل. لانتيغرال دوبل ديال الروتاسيونيل روت ديال داك لو شون في ديد ا ولا ديد سيغما. دونك على حسب كل مره واش كيدير ديد ا ولا ديد سيغما. دونك غير نوتاسيون لانتيغرال غاما
في فوا دي ال. لا كونتور فيرمي. دونك مين كنجي نحسب من هنايا كنحسب باغ بارامتريزاسيون دو سيرفاس، ومين كنجي نحسب من هنايا كنجي نحسب باغ بارامتريزاسيون كورفيلين ديال لا كورب. يعني من لانتيغراسيون نرجع للفيديو الاول والثاني نطبق البارامتريزاسيون ديال لا كورب، ومن نجي هنا نطبق البارامتريزاسيون ديال السيرفاس. دونك هذه هي الفورميل. عندي نجي نكالكولي هذه، من نجي نكالكولي هذه غادي ندير لانتيغرال دوبل على لا سيرفاس. انا نحل داك هنا كيكونفيرمي حتى هو الروتاسيون دو في فوا ديد ا. عندك ديد ا، هاد ديد ا كتساوي لي دونك ندير لانتيغرال دوبل على داك السيرفاس الروتاسيون دو في فوا لا نورمال بلس فوا ديد ا. هادي دايره كيف اللي حسبنا في كي سميتو، حسبنا في ديال ديفيرجونس تاع هاد لا نورمال. هاد لا نورمال كتساوي لي دونك هاد لا نورمال صغيره ملي كتساوي ديجا لا نورمال كبيره. المهم مثلا يو في لي بارامتر ديالو يو في مازال لي بارامتر مجهولين على حسب لا كورب اللي عطاوهم على الموديل ديال لا نورمال يو في. لا نورم ديد ا كتساوي لا نورم ديال لا نورمال يو في ديد في. دونك الروتاسيون دو في هي نابله فيكتوريال في. ونكالكولو غادي يكون عطيك لو شون ندير نابله نحسب الفيكتوريال ديالي ونحسب الروتاسيون. غادي نمشي ناخذ دابا ان اكزومبل. دونك ديجا قلنا لا نورمال وشنا هي لا نورمال يو في. المهم اللي ما فهمش هاد لا نورمال كي نديرو نكالكوليوها اكسيتيرا ضروري نشوف لا فورمول دو لا ديفيرجونس. يو في كتساوي ديرون جي يو في بارابور ا ديرون يو فيكتوريال ديريفي ديال جي يو في بارابور دي في. ونحسب الفيكتوريال غادي نحسب لا نورمال ديالي. دونك بالنسبه لي بغيت نفهم الفورمول لابليكاسيون ديالها مزيان خصني بيان سور ناخذ واحد ليكزامبل. دونك ليكزامبل اللي غادي ناخذو كاين في ليكزام 2015 16 لورديناتور ولا باغون نو ماشي هذا. راتراباج 2014 15. دونك ها هو. دونك ليكزامبل اللي غادي نخدمو راه عندي في راتراباج ديال 2014 2015. دونك ها هو قال لي انونسي تيوريم دو ستوك. حنا ديجا درنا لينونسي. انونسي هي هذا السؤال الاول بحال نقولوا راه جاوبنا على السؤال الاول ديال ليكزيرسيس. السؤال الاول قال لي انونسي ومورا قال لي فيريفي دو لوكا هو هذا. عندي هاد لوكا وفيريفي ليغاليتي ديال تيوريم دو ستوك. هادشي اللي قال لي. دونك نفيريفي ليغاليتي. داكوغ. دونك هذا هو ليكزيرسيس. دونك غادي نكتب المعطيات اون غادي نكتب لي طوني اون عطاني لا صوم ديالي هي دونك هذا ليكزيرسيس 2 راه عندي في اكزامان 2014 2015 راتراباج. Donc indique x, y, z appartient R3. X au carré plus y au carré est égal à z au carré. Donc z sera ben 0 ou 1 f de x, y, z. Attends, on a le champ f, z, 0, 0. D'accord. دونك نجي نكالكولي هنايا. دونك ندير لا فورميل ديالي نكالكولي باغ روتاسيون عاد. دونك نكالكولي في الاول من هاد الجهه الاخرى والمره الثانيه غادي نكالكولي من الجهه الثانيه الكالكول كي غادي ندير الجهه الثانيه ما كملناش قبيله هنا الجهه الثانيه. دونك الجهه الثانيه كالكولينا الجهه الاولى غنكالكولي بهذا الشيء الجهه الثانيه من الجهه الاخرى لانتيغرال في ديد ال باش غادي نحسب
داكشي اللي كنت كندير لي فورميل الاولى. دونك اللي هو لانتيغرال الكونتور غاما بي دو اكس اي دي دي اكس بلس كيو دو اكس اي دي دي اي، اولا نطبق لانتيغرال اونتر ا اي بي في دو غاما دو تي فوا غاما بريم دو تي دي تي، ونحدد البارامتريزاسيون ونكالكولي، يعني البارامتريزاسيون ديال لا كورب. دونك اول حاجه خصني نعرف هاد لا كورب ديالي ديالاش، هاد لا كورب ديالي باين ديالاش، هذا ديال ان سيلندر، عندك واحد السيلندر هكا. دونك مادام عطاني اونتر 0 و 1 عطاني هذا تيكال على 0 كاري، يعني سو سون دي سيركل في اونتر 0 و 1، هذا هو المعنى. عندي يعني زد، عندي هذه ليكواسيون ديال سيركل، دونك نحط هنا ليكواسيون ديال السيركل. دونك عندي لي زيكواسيون ديال السيركل محصورين بين 0 و 1 في الزد، دونك محصورين بين 0 و 1، ها ال 1 و ها 0. دونك سي ان سيلندر، لاحظ بلي راه سيلندر صافي. دونك هذا هو لا سيرفاس ديالي، هذا هو سيغما. دونك نكمل هنايا. دونك نمشي نحسب الروتاسيونيل، نحسب اول حاجه الروتاسيون دو في، حيت غادي نحتاجها الروتاسيون دو في. المهم ندير لانتيغرال دوبل ديال لا سيرفاس على لا سيرفاس سيغما. الروتاسيون دو اف سمح لي اف، دونك ندير اف هنايا، روتاسيون دو اف فوا فوا ديتا. وقلنا هذه ديجا كتساوي لا سيرفاس الروتاسيون دو اف فوا لا نورمال صغيره ديتا. دونك قلنا الروتاسيون دو اف واش هي العلاقه، الروتاسيون دو اف est égal. دونك عندنا قلنا نابلا فيكتوريال اف. دونك نابلا ديجا عندي هي لا ديريفي بارابور ا اكس، لا ديريفي بارابور ا y، لا ديريفي بارابور ا زد. راني خدام 3 ديمونسيون ابارتيان ار 3. فيكتوريال اف، اف عطيني زد 0 0، دونك زد 0 0. دونك موراها نكمل الكالكول هنايا. دونك نكمل الكالكول هنا، تم بعد نحول لي كوردوني ديالي، حيت راه عندي هنايا كوردوني سيلندريك. دونك لي كوردوني سيلندريك باينين هما ار تيتا زد. داكوغ. دونك نحسب الفيكتوريال هنايا ديالي، هادي في هادي غتعطيني 0، دونك الفيكتوريال هادي، دونك الاولى 0 هنايا، هادي في هادي ناقص هادي في هادي، ما ننساش واحد المعادله برا تولي بليس. دونك لا ديريفي ديال زد بارابور زد تعطيني 1. دونك هادي في هادي 0، لا ديريفي ديال زد بارابور ايكغيك 0، دونك كلشي هنايا 0. دونك هذا هو الروتاسيون، الروتاسيون خرج لي 0 1. موراها نكمل الكالكول، نحسب الاخر. نحسب شنو باقي لي، نمشي نحسب لا نورمال صغيره. لا نورمال صغيره قلنا كتساوي لا نورمال دونك لي كوردوني اللي راني كوردوني سيلندريك. دونك زد هنايا راه عندي فاريابل كتفاريا اونتر 0 و 1. دونك يعني الفاريابل شكون غادي يكون عندي كونستانت. دونك عندي الار او الزد سي لا ميم شوز، حيت علاش عندي اكس او كاري بلس ايكغيك او كاري في ليكواسيون دي سير كتساوي ار او كاري، وراه عندي هنايا كتساوي زد او كاري، يعني دونك كتساوي زد او كاري، يعني الار كتساوي زد. يعني هنايا في لا نورمال درت ار ولا زد سي لا ميم شوز، غندير ار تيتا، لي فاريابل ديالي هما ار تيتا في لا نورمال. دونك بارابور، حيت هنايا راه عندي متساويين، فاش انا عارف لي زيكواسيون ديال السيركل هي اكس او كاري بلس ايكغيك او كاري كتساوي ار او كاري، يعني الار ولا زد سي لا ميم شوز. دونك ار تيتا. توليو لي فيديو اللي قبل باش تعرفوا كيفاش كنجبد هاد لي بارامتر نعرفو. دونك اورينتي فيغ ليكستيريور نتكون بوزيتيف. دونك نحسب لا نورمال ار تيتا هي ديرونج جي تيتا، قلنا ار تيتا، باردون ار تيتا بارابور ار فيكتوريال. دونك ار جي ار
تيتا بارابور ا تيتا، ونحسب الاخر البارامتريزاسيون اول حاجه. دونك جي لا ديريفي، دونك هذه اكس ديبون دو ار اي تيتا، y ديبون دو ار اي تيتا، اي زد ديبون دو ار اي تيتا، ونعوض كل حاجه. دونك عندي الاكس، دونك شنو هي في لي كوردوني سيلندريك سي ار كوس تيتا افيك ار هنايا فاريابل. دونك كيف قلت لكم يا الار نعوضها بالزد يا نخليها ار. داكوغ، دونك ار كوس تيتا هنايا ار سين تيتا، والزد وشنا هي؟ زد هي الار، ولا زد هي الار. دونك جي دو ار تيتا صافي. دونك نحسب الفيكتوريال هنايا لا نورمال ديبون دو ار تيتا. دونك نديريفي في الاولى بارابور ا ار، نمشي لا بارامتريزاسيون نديريفيها بارابور ا. شحال تعطيني؟ غتعطيني في الاولى كوس تيتا سين تيتا واحد. دونك نديريفي هنايا ار كوس تيتا تعطيني كوس تيتا، هنايا سين تيتا، هنايا واحد فيكتوريال. دونك لا ديريفي ديال جي، لا ديريفي ديال جي بارابور تيتا. دونك ديريفي بارابور تيتا، شنو لا ديريفي ديال كوس تيتا؟ سي موان سين تيتا، دونك موان ار سين تيتا. لا ديريفي ديال كوس تيتا سي سين تيتا هي كوس تيتا، دونك ار كوس تيتا هادي زيرو. لا ديريفي بارابور تيتا ديالها تساوي زيرو. ونحسب الفيكتوريال ديالي هنايا. دونك هادي في هادي زيرو، هادي في هادي ناقص، دونك غتكون عندنا ناقص ار كوس تيتا الاولى. دونك الثانيه، دونك نضرب على السطر الثاني، هادي في هادي زيرو ناقص هادي في هادي، ومع الناقص اللي عندي هنا تولي بليس، الناقص اللي برا تولي ناقص. دونك هي ناقص ار سين تيتا. هنايا عندنا هادي في هادي ناقص هادي في هادي، ناقص والناقص تولي زائد. دونك غتكون عندنا ار عامل لي كوس كاري تيتا بلس ار بلس كوس سين كاري تيتا. دونك هادي تعطيني واحد، تبقى لي هنا غير ار. دونك لا نورمال دو ار تيتا هي موان ار كوس تيتا موان ار سين تيتا ار. ونشد هاد لا نورمال كامله ونعوضها هنايا. دونك موراها واش عندي؟ دونك نشد هادي ونعوض صافي، نعوض كل حاجه هنايا. دونك لانتيغرال على سيرفاس الروتاسيون روت دو اف فوالا نورمال صغيره بلس ديد ا، نعوض كل حاجه. دونك الروتاسيون نخليها مازال، نخليها الروتاسيون دو اف لا نورمال غادي نعوضها بلا نورمال كبيره ار تيتا على لا نورم ديال لا نورمال ار تيتا. دونك ديد ا قلنا وشنا هي؟ ديد ا ديد ا هي ديد ا هي نورمال، يعني لا نورم ديال نورمال ديد يو ديد في، ديد يو ديد في، يعني عندي ديجا ديد يو ديد في هي ديد ار دي تيتا. دونك تكون عندك لا نورمال ار تيتا، يعني ديد ا نعوض هذا دي ار دي تيتا صافي. عندك تمشي لك هادي مع هادي، ونعوض الروتاسيون دو اف لانتيغرال دوبل على لا سيرفاس الروتاسيون دو اف. الروتاسيون دو اف ديجا لقيناه شحال؟ دونك هو 0 1 0، نحطو هنا دونك 0 1 0. لا نورمال كبيره ديجا لقيتها موان ار كوس تيتا موان ار سين تيتا ار. دونك نعوضها حتى هي. دونك موان ار كوس تيتا ار موان ار سين تيتا ار ديد ار دي تيتا. دونك نشر هنايا هادشي، ندير لو برودوي سكالير، هاد بيناتهم لو برودوي سكالير ماشي نشر لو برودوي سكالير، ندير لو برودوي سكالير ديال هادشي. دونك هادي في هادي زيرو، هادي في هادي، دونك لانتيغرال دوب صافي. غادي ندير لي بورن ديالي. دونك الار منين كتفاريا؟ الار هي الزد، ولا الار هاد لوكا كتساوي الزد. دونك اونتر 0 و 1، دونك الار غتكون اونتر 0 و 1 تيتا اونتر 0 و 2 بي. دونك لو برودوي سكالي هادي في هادي زيرو، هادي في هادي موان ار سين تيتا، هادي في هادي زيرو، دونك تعطيني موان ار
سين تيتا وندير الاصليه دي ار دي تيتا. دونك الاصليه ديال ار سي ار او كاري الموا توقع على برا ار او كاري سور 2 اونتر 0 et 1 مضروبه في سين تيتا. وشنو هي الاصليه ديالها؟ هي موان كوس تيتا اونتر 0 et 2 بي اونتر 0 et 2 بي. دونك هادشي كيساوي لي دونك هادشي كيساوي لي دونك الى عوضنا هنا ب 2 بي شحال تعطينا؟ كوسينوس 2 بي هي 1 وكوسينوس 0 هي 1. دونك غادي تكون عندي موان زا. دونك الموان تخرج على برا غتولي هنا بلس، يعني تولي لنا ار او كاري سور 2 اونتر 0 و 1. دونك غتولي لنا بلس كوس تيتا. دونك قلنا كوسينوس 2 بي كوسينوس 2 بي هي واحد وكوسينوس 0 هي واحد. واحد ناقص واحد تصفي 0. دونك كلشي هادشي يساوي لي 0 حيت هادي تساوي 0. صافي. دونك نمشي نحسبها دابا باغ لا ميثود الاخرى حيت قال لي فيغيفي وكاع يعني. دونك من الجهه الاولى خرجت لي 0، غادي خصها من الجهه الاخرى تخرج لي 0. دونك خصني نكالكولا خصها تخرج لي 0 بار بارامتريزاسيون. غادي نحسب من الجهه الاخرى بار بارامتريزاسيون. دونك عقلوا تيون دو ستوك ملي نحسب بارامتريزاسيون دو سيرفاس ملي بارامتريزاسيون دو كور بار بارامتريزاسيون. دونك واش عندي بار بارامتريزاسيون؟ قلنا لانتيغرال ال كوب غاما اف فوا دي دي ال. دونك من الاحسن نكالكولي غير بالقاعده ديال اونتر ا اي بي اف دو غاما دو تي و غاما بريم دو تي دي تي ونحسب غاما دو تي. دونك البارامتريزاسيون غاما دو تي. دونك هنا راه ما ننساش بلي 3 ديمونسيون، يعني تكون عندك اكس دو تي y دو تي زد دو تي. دونك نجي نحسب نعوض اكس دو تي. اكس دو تي شنو هي؟ دونك افيك يعني اللي كيولي لي شكون لي فاريابل هو التيتا. تيتا اونتر 0 و 2 بي. دونك اوتوماتيكمون تي هي اللي اونتر 0 و 2 بي. انا كنفاري غير التيتا، يعني غتكون غير التيتا هي لي فاريابل. يعني غتبقى لي هنايا اكس دو تي هي لوغايون شحال؟ لوغايون قلنا واحد كيتفاريا من الزيرو للان. دونك واحد غادي يكون عندي واحد فوا كوس تي. قلنا اخر عندي واحد. دونك اونتر 0 و 1 دونك ناخد الواحد دونك تيغال 1. صافي. كوس تي سينوس تي زد تي. بالنسبه للبارامتريزاسيون كيف قلت لكم شوفوا لي فيديو الاولى. سينوس تي هادي غاما دو تي وي موراها سينوس تي. عندنا زد تي شحال هي واحد. صافي. دونك غاما دو تي دونك هي هادي غاما بريم دو تي شحال تساوي لي؟ دونك كوس تي لا ديريفي ديالها سي موان سينوس تي. سين تي لا ديريفي ديالها سي كوس تي. الاخرى لا ديريفي تاعها 0. دونك نعوض هنايا البارامتريزاسيون لي بورن ديالو ليها هما نعوض البارامتريزاسيون. دونك لانتيغرال غاما اف و دي دي ال est égal l'intégrale entre 0 et 2 pi. Le champ عندي هو عطاني le champ f de x y z هو z 0 0. نعوض هنايا z ديالي. دونك z ديالي شحال هي في البارامتريزاسيون؟ دونك هي واحد. نعوضها هنايا. دونك واحد غتكون عندي 1 0 0 فوا غاما بريم دو تي. غاما بريم دو تي هي هادي ونحطها هنايا. دونك موان سينوس تي كوس تي 0 دي تي. دونك ونشر هنا لو برودوي سكالير وانا كنقول. دونك برودوي سكالير ندير لو برودوي سكالير هنا. دونك واش تساوي لي؟ تكرار 0 2 بي. دونك 1 فوا 1 هي موان سينوس تي. 0 فوا 0 كوس تي 0 0 فوا 0 0 دي تي. دونك الاصليه ديال سينوس تي سي موان كوسينوس. دونك غتولي كوسينوس تي اونتر 0 et 2 بي. دونك ولا عوضت ب 2 بي سا سفي 1 1 والاخرى كوسينوس 0 هي 1 و 1 موان زاس تيغال 0. دونك هادشي تيغال 0. صافي. دونك هذا بالنسبه ليكزامبل اللي تحط في 2015. وكان واحد ليكزامبل اخر تحط في كي سميتو
وكان ليكزومبل اخر تحط في العام اللي داز وقيله. تا هو كان اكزومبل ماشي صعيب يعني سامبل. تا هو عطاهم سيركل غير كان عطاهم هنايا لو شون سكالير فيه دي فالور والكالكول شويه. ما ننساش واحد القضيه ملي كنكون كالكولي في تيوريم دو ستوك بحال نقولوا هنايا راه فاش كنكالكولي على لانتيغرال دوب كنكالكولي على السيرفاس كامل، يعني هاد السيجما كامل اللي عندي هنايا، يعني السيلندر كامل فاش كنكون نخدم في كي سميتو في دو ديمونسيون يعني في لانتيغرال دوبل. بصح فاش ماشي في دو ديمونسيون يعني في سيرفاس. ولكن فاش كنمشي نحسب البارامتر فاش كنكون نكالكولي بلانتيغراسيون كنكالكولي على لا كورب وما لا كورب. دونك لا كورب اللي كنكون نكالكولي عليه هو هاد السيركل اللي عندي هنايا، السيركل اللي عندي هنايا. دونك هذا هو نورمالمون غاما ديالي، شكون عارف هذا هو غاما ديالي اون 3 دي. دونك راه عندي بحال 3 دي واحد السيركل هكا. بالنسبه ليكزومبل اللي تحت العام اللي داز تقريبا راه واحد ليكزومبل ماشي صعيب. دونك بحال نقولوا راه ديجا خادم وغادي بحال نقولوا غير نوريكم لا ميثود كيفاش تخدم، حيت راه الصراحه ما غاديش نقدر عندي شويه الوقت مشغول يعني ما غاديش نقدر نزيد ناخذ ان اوتر اكزومبل. دونك بالنسبه ليكزومبل الاخر هو ليكزومبل هذا اللي تحط العام اللي داز في الراتراباج. قال لك هنايا المهم هذا غير شنو هو تيوريم دو ستوك اينونسي درنا ديجا اينونسي وشنو هي اينونسي درناها. قال لك موراها السؤال الثاني utiliser le théorème pour trouver l'intégrale curviligne. يعني قال pour trouver l'intégrale curviligne هو عطاك l'intégrale curviligne وقال لك utiliser le théorème ما تحسب باغ روتاسيونيل. شو الدوخ واش نمشي نحسب بارامتريزاسيون غلط، يعني خصك تحسب باغ روتاسيونيل. المهم ليكزيرس الاول فين كان فيه اوستروغراتسكي حاولوا تخدموه حتى هو تقريبا بحال ليكزومبل اللي خدمنا. المهم هذا خصنا نعرف لو شون ديالي ونحسب الروتاسيون ونحسب لا نورمال ونكالكولي. انا كيف قلت لكم غادي نوريكم غير الفكره وصافي، راه ماشي شي حاجه حاولوا ديروه نتوما. دونك ها هو غادي نشرح لكم هنايا كيفاش عطانا هاد لانتيغرال هذا لانتيغرال اكس بلس زد بلس زد دي دي اكس بلس اكس موان ايكال دي دي ايكال بلس اكس دي زد. يعني اول حاجه شنو بعدا اللي خصني نجبدها لو شون ديالي وشنو هو لو شون فيكتوريال ديالي من هنايا. لو شون اف دو اكس ايكغيك زد راه هو عندي في البي، هذه البي اللي راه عندي هنايا كتكون عندي هنايا البي هنايا كيو وهنايا الار. دونك عندي البي سي اكس بلس زد، الكيو ديالي سي اكس موان ايكغيك، الاكس ديالي الار ديالي هي اكس صافي. دونك لو شون فيكتوريال ها هو ديالي. دونك اول حاجه قال لي عندي لا كورب سي لا سيركل اونيتي. عطاني في المعطيات قال لي لا كورب سي لا سيركل اونيتي اكس او كاري بلس ايكغيك او كاري تيغال 1 دون لو بلون زد تيغال 1، يعني جايني في البلون زد تيغال 1. دونك سي لو سيركل دون لو بلون زد تيغال 1 parmi les surfaces S dans les bords de cercle. يعني حنايا غادي فاش نحاولوا نكالكوليو بالروتاسيونيل غادي نمشيو نبوزيو واحد لا سيرفاس اللي عندي، يعني حيت ما خصنيش نخدم بلا كورب. هنايا عطاني كورب قال لي كورب، دونك كورب شي حاجه في لانتيغرال سامبل، يعني انا غادي نمشي نبوزي شي حاجه اللي هي سيرفاس يعني سيلندر، يعني شي حاجه اللي سيلندر كتكون يعني اس دون لي بورد دو سيركل اللي على شكل دي سيركل محصوره من البلون زد تيغال 1، محصوره من البلون زد تيغال 1 من 0 ل 1، يعني غتكون عندي من 0 ل 1. هذا هو السيلندر، يعني السيلندر غيكون عندي بحال هكا اللي غادي نخدم عليه. كان في الاول عندنا سيركل هكا موجوده في البلون 1، دابا غادي نحاول نردها سيلندر. دونك كندير اونتر 0 و 1 باش نردها سيلندر ونكالكولي عليها. دونك نحسب الروتاسيون دو اف، دونك القاعده. دونك انا ما قلت لكم ما نحسبش بالانتيغراسيون، نحسب بالروتاسيونيل. هو قال لي لانتيغرال كورفيلين، دونك مشينا نحسب بالروتاسيونيل. دونك عندك اول حاجه نحط البارامتريزاسيون. دونك البارامتريزاسيون ديالي هو الاخر لا سيرفاس ديالي. دونك بارامتريزاسيون ديال هاد السيرفاس سي ار كوس تيتا ار سين تيتا واحد. الاخر اللي عندي زد البلون زد هو اللي ما كيتفارياش، زد كيبقى توجور ايكال 1. دونك زد ما كيتفاريش، ماشي كيف داك لو كاميرا اش داير لي هنايا زد ماشي لو غايون ما كيساويش لا هوتور. دونك زد ما غاديش تكون عندي فاريابل في السيرفاس.
دونك نعوض هنايا البارامتريزاسيون اكس، نعوضها سي ار كوس تيتا ار سين تيتا، زد هي واحد، دونك لي فاريابل ديالي هما ار تيتا، ونديريفي هنايا ونحسب الفيكتوريال، نحسب لا نورمال اول حاجه، نحط لا نورمال ديالي، لا نورم ديال لا نورمال، نحسب الروتاسيونيل، دونك الروتاسيونيل سي نابلا هي لا ديريفي بارابور اكس، لا ديريفي بارابور ايكال لا ديريفي بارابور زد، صافي. دونك نحسب الفيكتوريال هنايا، الفيكتوريال هنايا شحال خرج لي هو زيرو زيرو ان من ديريفيت اكسيتيرا اكسيتيرا، خرج لي هو زيرو زيرو ان. دونك الاولى غادي تضرب هادي في هادي ناقص هادي في هادي، دونك هادي في هادي هي ديريفي دو اكس بارابور ايكغيك، سا تفي زيرو، وهادي في هادي ديريفي دو اكس موان ايكغيك بارابور زد حتى هي زيرو. دونك عاوتاني غتبقى لي السطر الثاني، هادي في هادي ديريفي دو اكس غتكون واحد الناقص على برا، دونك ديري دخلتها، دونك ديريفي دو اكس بارابور اكس، ديريفي دو اكس هنا بارابور اكس تعطيني واحد، هنايا ديريفي دو زد بارابور اكس، ديريفي دو اكس بلس زد بارابور زد، دونك تعطيني حتى هي واحد، دونك غادي تكون عندي هنايا واحد واحد ناقص واحد تعطيني زيرو تاع هادشي كامل. دونك غادي يبقى لي هذا مع الكا، دونك مع الكا عندك ديريفي دو هادي دو اكس بلس موان ايكغيك بارابور اكس تعطيني واحد، وهنا ديريفي دو اكس بلس زد بارابور ايكغيك دونك تعطيني زيرو. شحال غتبقى لي في التالي؟ واحد، هاد الريزولطا اللي هنا تخرج لي واحد، دونك الروتاسيونيل كيساوي زيرو زيرو ان. دونك نعوض الروتاسيونيل هنايا، دونك نعوض الروتاسيونيل في العلاقه اللي عندي هنا، نعوض الروتاسيون هنا موراها لا نورمال، موراها صافي نعوض ديك لا نورمال صغيره، قلنا لا نورمال صغيره هي لا نورمال كبيره على لا نورم ديال لا نورمال الاخرى. دونك دونك لا نورمال كبيره راني كالكوليتها ديجا، راه بحال الكالكول نتاع ليكزارسيس اللي قبل، صافي. دونك حسبت الفيكتوريال حتى هي، انا درت البارامتر ديريفيت هنا بارابور ار، هنا درت بارابور تيتا، وحسبت لها الفيكتوريال هنايا خرجت لي ار، خرجت لي زيرو زيرو ار، ولا نورم تاعها هي ار. دونك هنايا هاد الار اللي هي ديال لا نورم ديال الار تختزل مع هادي، حيت هادي دي دي اس، دي دي اس كتساوي لا نورم ديال ار لا نورمال ار تيتا، دونك غادي تختزل ار مع ار، تبقى لي هادي كالكولي هادي، دونك خرجت لي هكا، دونك خرجت لي في التالي بي. بغيت نمشي نفيريفيها باغ كي سميتو لانتيغراسيون، نفيريفيها دونك حتى هي غتخرج لي بي، داكوغ. كنت درتها واقيلا بالانتيغرال سامبل، لا ما درتهاش. دونك المهم هادشي اللي كاين في لابليكاسيون ديال تيوريم دو ستوك، راه حتى هي ساهله، يعني توجور نشوف الجهه الاخرى البارامتريزاسيون ديال لا كورب، في الجهه ديال لانتيغرال سامبل يعني كالكولي باغ بارامتريزاسيون ديال لا كورب، وفي الجهه الاخرى نكالكولي باغ بارامتريزاسيون ديال لا سيرفاس، صافي. دونك حاولوا تعاودوا هاد ليكزومبل بوحدكم، اللي حصل فيه اللي حصل في هاد ليكزومبل يتواصل معايا، غنحط لكم في الديسكريبسيون ديالي، غنحط لكم النمره ديالي ديال الواتساب والفيسبوك ديالي والانستغرام، اللي بغى يتواصل معايا باش نشوفوا هاد ليكزومبل. نتمنى لكم التوفيق بالنسبه لغدا، وما تنساوش الضغط الاشتراك في القناه باش نستمروا ان شاء الله في السيمستر الجايه. ما تنساوش الاشتراك في القناه والضغط على لايك وتفعل داك الجرس باش ان شاء الله يوصلك الجديد. التوفيق.